ما تنساوش ديروا ابوني للقناه باش يوصلكم كل جديد. قبل ما نبدا الفيديو بغيت نقول لكم ما تنساوش انكم تكتبوا هذه المعلومات في واحد المذكره او دفتر باش هكا تعقلوا عليهم، سيما يمكن لكم تسكرينيو. تعالوا وبركاته ومرحبا بكم بفيديو جديد على قناه كليك ليرن. اذا هذا الفيديو هذا غادي يكون فيديو مميز على باقي الفيديوهات اللي كاينه في القناه. دونك هذا الفيديو هذا غادي يكون خصوصا للتلاميذ او للناس اللي مقبلين على جذع مشترك علمي خيار فرنسيه وفي الكوليج ديالهم ما كانوش بيوف، بمعنى ما قراوش المواد العلميه باللغه الفرنسيه. فبالتالي كاينين مجموعه من التخوفات واش غنقدروا نتادابطاو مع جذع مشترك علمي خيار فرنسيه. دونك كاينين بزاف ديال الحوايج، وخصوصا في هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا نتكلموا على ماده الفيزياء، اهم الاساسيات اللي شفناهم السنه الماضيه باللغه العربيه، ولكن غادي نحتاجوهم هذه السنه، ويعني ضروري غادي نحتاجوهم في المجال ديال الميكانيك. دونك باش ما نطولش عليكم ندوزو نشوفوا. اذا بالنسبه للدرس اللي غادي نشوفوه او بالنسبه للتعريف اللي غادي نتعرفوا عليه وغادي نحتاجوه ضروري في الدرس او في اول درس في الفيزياء ديال جذع مشترك علمي خيار فرنسيه اللي هو لا غرافيتي يونيفرسيل او التجاذب الكوني. دونك غادي نحتاجو فيه هاد لا لوسون هادي ديال لا فورس او ديال القوه. دونك هنايا غادي نحاولوا نشوفوا التعريف ديال لا فورس باللغه الفرنسيه. Alors, la force est une grandeur vectorielle notée F ou bien notée vecteur F modélisant une action mécanique exercée par un objet sur un autre. Donc نشرح بالعربيه. القوه هي واحد grandeur vectorielle يعني واحد المتجهه كبيره نوتي فيكتور F كديروا F وكنديروا فوق منها ديك لا فلاش. هي كتحدث لنا واحد الحركه ميكانيكيه كتخليها او كتخلي واحد الجسم يطبق واحد لا فورس او واحد القوه على جسم اخر. اوكي دونك هذا هو التعريف ديال لا فورس. Alors je répète, la force est une grandeur vectorielle notée vecteur F modélisant une action mécanique exercée par un objet sur un autre. Alors la force, on sait que la force عندها المميزات ديالها ses caractéristiques. Donc les caractéristiques هما المميزات. Ces caractéristiques sont, on a 4 caractéristiques, عندنا 4 ديال المميزات. Le point d'application, c'est le point où s'exerce la force. يعني النقطة فين كتحدث لنا القوة أو لا فين كتحدث لنا la force. L'indaction, l'indaction خط التأثير، لين خط action تأثير. Donc l'indaction, c'est une droite qui représente la direction de l'effet de cette force. Elle passe par le point d'application. l'indaction هي واحد المستقيم اللي كيبين لينا المنحى ديال ديك لا فورس او ديال ديك القوه، ودائما كتمر لنا من نقطه التاثير. Le sens هو المنحى. donc exprime le sens de l'effet de cette force كيعبر لنا على المنحى ديال هاد لا فورس. et la dernière chose, l'intensité, c'est une valeur numérique positive notée F et elle s'exprime en Newton N. Donc l'intensité هي الشدة. l'intensité c'est une valeur numérique. ما معنى valeur numérique؟ يعني هي واحد القيمة رقمية. ميمكنش نقولوا مثلا l'intensité او الشدة هي نيوتن ولا بنيوتن ولا سينيوتن. نو سي فو. علاش؟ حيت قلنا هي c'est une valeur numérique كتكون قيمة رقمية و بوزيتيف يعني موجبة. كنقولوا مثلا القيمة او الشدة هي 4 نيوتن، هي 5 نيوتن، 2 نيوتن، يعني دائما كتكون موجبة وقيمة رقمية. alors نوتي F ماشي فيكتور F، فيكتور متجهة ماشي فيكتور F، كتكون فقط F et elle s'exprime en newton. alors هنا غادي نديرو واحد ليكزامبل او واحد ليكزercice d'application باش نشوفوا واش فهمنا ولا لا. donc exemple, on considère la figure ci-contre. on considère ça veut dire نعتبر. donc عندنا le fil exerce une force T sur la boule. الخيط لو فيل هو الخيط يطبق لنا واحد القوه على هذيك لابول اللي كتشوفوها تما بالنوار. اي دونك هنا كيجي السؤال كيقولوا لنا déterminer les caractéristiques de la force T. دونك هنا حدد مميزات القوه T.
دونك انا كيفاش غادي نحدد هاد لي كاركتيرستيك ديال لا فورس تي اولا المميزات لي كاركتيرستيك مميزات كيفاش غادي نحددهم. اولا جو دو بيان اوبسيرفي لا فوتو، خاصني نلاحظ مزيان لا فوتو اللي كيعطيوني مع ليكزارسيس وكنبدا نحدد. دونك اون ديجا فيو ديجا شفنا لي كاركتيرستيك ديال لا فورس، قلنا بوين دابليكاسيون. دونك لا فين كاين تماس ما بين لو فيل اي لا بول، كاين تماس بيناتهم فواحد لو بوين اللي سميتو ا، كيف ما كتشوفوا راه هو كاين في الازرق. دونك لو بوين دابليكاسيون سي لو بوين ا. دونك لا لين داكسيون، خط التأثير، لا لين داكسيون سي لا دغوات فيرتيكال كي باس باغ ا، هو داك الخط المتقطع باللون الوردي اللي كتشوفوه في التمرين. Donc ligne d'action, خط التأثير. Donc le sens bien sûr de bas vers le haut, من الأسفل نحو الأعلى، de bas من الأسفل vers نحو le haut الأعلى. Donc bien sûr le fil qui جر لينا la boule نحو الأعلى. D'accord. Et pour l'intensité ici في هذا التمرين هذا ما عندناش la valeur numérique القيمة الرقمية ديال l'intensité أو ديال الشدة، mais dans يعني في دي زوتر اكزرسيس كتكون عندنا لا فالور ديال لانتونسيتي. دونك سا غير بور ميو كومبروندر. بالنسبه للفقره الثانيه اللي غادي نهضروا عليها في الدرس واللي حتى هي مهمه هي بوا دان كور، وزن جسم. بوا وزن، كور جسم. الوغ لا ديفينيسيون او التعريف شنو هو وزن جسم؟ سي لا فورس ا ديستانس que la terre applique à ce corps est notée par vecteur P. دونك هي القوه عن بعد، كتكون عندنا قوى عن بعد وعندنا قوى تماس. هذه قوى عن بعد كتكون دائما عن بعد، هو اللي ما يسمى بجاذبيه الارض. داكوغ. دونك سي لا فورس ا ديستانس كو لا تير ابليك ا سو كور، اللي كتطبقها لينا الارض على هذا الجسم، واللي كيكون الرمز ديالها نوتي. الرمز ديالها هي باغ بي فيكتور، و بي دائما كتكون ماجيسكول. بالنسبه حتى هذا لو بوا دان كور عنده سي كاركتيرستيك او المميزات ديالو. دونك حتى هو عنده 4 كاركتيرستيك، 4 ديال المميزات. عندنا لو بوين دابليكاسيون، نقطه التاثير، سي لو سنتر دو غرافيتي جي. هو مثلا الا خدينا واحد المربع كنلاقيو القطرين ديالو، وداك المركز او ديك النقطه التلاقي هي اللي كتسمى سنتر دو غرافيتي جي، مركز الثقل جي. اوكي. دونك لين داكسيون هو خط التأثير، سي لا دغوات فيرتيكال باسون باغ جي، هي المستقيم العمودي الذي يمر من جي. لو سونس اولا المنحى توجور دائما دو فيغ لو با، من الاعلى نحو الاسفل. علاش؟ لان ملي كنقولوا جاذبيه الارض فراه الارض كتجر لنا هذاك لوبجي او هذاك الجسم نحوها، اذا نحو الاسفل. دائما في وزن الجسم كيكون عندنا لو سونس دو فيغ لو با، من الاعلى نحو الاسفل. اي لا ديرنيير شوز لانتونسيتي هنايا عندنا دو شوا، عندنا جوج ديال الاختيارات. يا اما كنقيسوها par le dynamomètre, se mesure par le dynamomètre. Le verbe mesurer, ça veut dire يقيسو أو لا يقيسو, d'accord. Ou bien, on peut la calculer par la relation P égale M fois G. كنقدروا نحسبوها, on peut la calculer, نقدروا نحسبوها par la relation, حسب العلاقة P égale M fois G. Donc M شنو كتعني لنا M؟ M la masse, الكتلة, d'accord. M la masse en kilogrammes. Et G, c'est l'intensité de pesanteur en newton par kilogramme. هي شدة الجاذبية وكتكون عندنا بالنيوتن على الكيلوغرام، وغالبا ملي كنبغيو نحسبو راه كنختزلو كيلوغرام مع الكيلوغرام وكتبقى لنا الوحدة اللي هي النيوتن. دونك غادي نمشيو نشوفو واحد التمرين تطبيقي باش نشوفو واش فهمنا ولا لا. Alors, on considère une bille de masse M égale 500 grammes attachée à un fil et soumise à l'action d'un aimant, voire figure. Donc, petit 1, faire le bilan des forces agissant sur la bille. Petit 2, représenter ces forces sans utiliser l'échelle. l'échelle بمعنى السلم، يعني مثل هاد ولا عاود مثل هاد القوى هادو بلا ما تستعمل السلم. يعني ما عطاوكمش ديك مثلا 1 سنتيمتر ايغال 2 نيوتن ولا لا، ما عطاوكمش السلم، غادي دير السلم اللي بغيتي. Et petit 3, calculer l'intensité du poids de la bille. On donne G égale 10 newton kilogramme.
دونك هاد ليكزرسيس هذا ما غاديش نمسحوه اليوم، ان شاء الله غادي يكون التصحيح ديالو في الفيديو المقبل مع المصطلحات ديال الفيزياء بالفرنسيه، وغادي يكون الشرح ديالو وحتى التخرج ديالو. دونك اسيي دو فير، حاولوا انكم تخرجوه، وان شاء الله في الفيديو الجاي غادي يكون التصحيح. والا ما فهمتوش شي حاجه يمكن لكم تكتبوها في التعاليق. اما بالنسبه لاخر فقره غنتكلموا عليها هي ليكيليبر دان كور سومي ا دو فورس. اكيليبر توازن، اكيليبر دان كور ديال واحد الجسم، سومي بمعنى خاضع، اوكي، سومي خاضع ا دو فورس، خاضع لقوتين. دونك اون فوا واحد ليكسبيريونس ونرجعوا. اذا هنا كيف ما كتشوفوا معنا عندنا واحد التجربه هنايا غادي نقراوها. عندنا accrochant deux dynamomètres D1 et D2 à un corps solide plus léger ça veut dire le corps او الوزن ديالو تيكون خفيف. alors هنايا après de bien observer l'image، مني كنشوفوا ليماج مزيان وكنحاولوا نتاملوها مزيان باش نفهموها، تيقول لك déterminer le bilan des forces exercées sur le solide ou bien sur le corps. كيقول لك هنايا حدد، ديتيرميني هي حدد. هاد اللعيبات هادو خصكم ضروري ما تعقلوا عليهم حيت كيبقاو يتعاودوا في لي زيكزيرسيس مزيان. دونك لو بيلون كيف كنديروا ليه بحال هاد الشكل هذا، بحال هاد لو طابلو، كيكون طابلو بحال هكا. هنايا كيف ما كتشوفوا عندنا دو فورس، جوج ديال القوى، عندنا اف 1 اللي مطبقه من طرف الدينامومتر واحد، وعندنا اف 2 اللي مطبقه من طرف الدينامومتر جوج. باردون. دونك هنايا في هاد لو طابلو هذا عندنا اف 1 اف 2. نشوفوا لي كاركتيرستيك ديال اف 1. عندنا بوين دابليكاسيون، دابا نساو عليا داك الدينامومتر الثاني وشوفوا معايا فقط الدينامومتر الاول. عندنا بوين دابليكاسيون، شنو هو بوين دابليكاسيون؟ هي النقطه ا، لو بوين ا. لين داكسيون كنقولوا المستقيم ا بي، مزيان. دونك نقولوا المستقيم ا بي، المستقيم هي لا دغوات، مستقيم لا دغوات ا بي. لو سونس المنحى. الوغ انا فين كتشوفوا المنحى؟ دونك دينامومتر واحد كيجر لينا هذاك الجسم نحوه. دونك لو سونس دو بي فيغ ا، من بي فيغ ا. اي لانتونسيتي بيان سور اف 1 ايغال 4 نيوتن. فاش شفنا هاد 4 نيوتن شفناها راه هي القيمه اللي كتبان لينا في الدينامومتر. بالنسبه دابا القوى الثانيه او لا فورس 2، عندنا بوين دابليكاسيون لو بوين بي. دابا شوفوا معايا الدينامومتر الثاني، عندنا بوين دابليكاسيون لو بوين بي، لين داكسيون سي لا دغوات ا بي، لو سونس دو ا فيغ بي. كيف ما كتشوفوا العكس. دونك comme on a déjà dit les sens sont opposés، منحنيان متعاكسان. دونك دو بي دو ا فيغ بي. اي لانتونسيتي بيان سور راه من بين شروط توازن جسم خاضع لقوتين يكون عندهم نفس الشده او لا ميم انتونسيتي. دونك بيان سور F2 égale 4 newtons. On a ici une remarque, on observe les deux forces F1 et F2 en la même ligne d'action, la même intensité et les sens sont opposés. Donc عندهم نفس خط التأثير، نفس الشدة، la même intensité et les sens opposés، المنحنيان متعاكسان. إلا بغيتوا أنكم تصوروا هذا التمرين هذا خليوه عندكم باش تعقلوا عليه. اذا بعد ما شفنا هاد التجربه هذه ونتمنى تكونوا فهمتوها، ندوزو لي كونديسيون ديكيليبر دان سوليد سومي ا دو فورس. شروط توازن جسم خاضع لقوتين. كونديسيون شروط ديكيليبر توازن جسم خاضع لقوتين. Très bien. Alors هنايا عندنا لا كونديسيون كوم فو فويي، عندنا ديك سي اداه الشرط. سي ان سوليد et en équilibre sous l'action de deux forces. إلا كان عندنا واحد الجسم في توازن تحت تأثير قوتين، alors يعني هاد جوج ديال القوتين سي دو فورس ان عندهم لا ميم لين داكسيون، عندهم نفس خط التأثير، لا ميم انتونسيتي، عندهم نفس الشدة، et les sens opposés، المنحنيان متعاكسان. داكوغ لي سونس اوبوزي. الوغ نتمنى تكونوا فهمتوا. خلي لكم الا بغيتوا تصوروا هاد القواعد هادو. ودابا غادي ندوزو لواحد ليكزرسيس دابليكاسيون ونرجعوا. دابا ندوزو لهاد ليكزرسيس دابليكاسيون. عندنا un ballon de masse m égale 400 grammes est suspendu à un fil et en équilibre. Donc la première question,
faire le bilan des forces exercées sur le ballon. كيف ما شفنا قبيله يعني غادي يديروا واحد لو طابلو. La deuxième question, calculer l'intensité de poids P de ballon, sachant que G égale 10 Newton kg. La troisième question, déterminer les caractéristiques du poids P de ballon. La quatrième question, rappeler les conditions d'équilibre d'un corps soumis à deux forces. هنايا هذه هي لا كيسيون اللي قلت لكم قبيله، كيقولوا لكم عاودوا حددوا لي المميزات ديال القوه. La cinquième question, déduire بمعنى اختزل أو لا استنتج. Déduire les caractéristiques de la tension T exercée par le fil sur le ballon. Et la dernière question, représenter les deux forces T et P dans le schéma avec l'échelle. يعني بهذا المقياس او بالاستعانه بهذا المقياس 1 سنتيمتر بور 2 نيوتن. دونك هذا التمرين هذا ما غنجاوبوش عليه في هذا الفيديو، هذا غنجاوبوا عليه ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نخلي لكم فرصه باش تشوفوا راسكم واش فهمتوا ولا. اما بالنسبه ما استفدتوش وايضا الفيديو باش غادي يكونوا تشوفوا واش هذا الفيديو هذا باللغه الفرنسيه. وطبعا في اخر الفيديو او في الاول ديال الفيديو غادي نصحوا هذا التمرين مع الشرح الدقيق والممل. نهاية الفيديو نتمنى يكون نال اعجابكم، ما تنسوناش من لي لايك وابوني للقناة وخليونا تعليقكم باش هكا تشجعونا اكثر. واحد الملاحظه بالنسبه لهذا الجزء، بالنسبه لهذا الفيديو هذا فراه مازال فيه جزء ثاني وكاين ايضا ديال علوم الحياه والارض وديال الرياضيات، باش هكا ان شاء الله السنه المقبله ما تلقاوش مشاكل. دونك نبقى لي الا نقول لكم السلام عليكم.